السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو لا كومونيكاسيون اي اكت دو لونغاج صفحه 160. الوغ غادي نشوفو ايفالواسيون اي كونسوليداسيون sous le thème sécurité routière et code de la route. الوغ غادي نحاولو نجاوبو على التمرين اللي عندكم. الوغ جو ميكسبريم شنو طلبوا منكم. طلبوا منكم دوبسيرفي، قالوا لكم اوبسيرف لي زيماج. غادي تشوفوا الصور اللي عندكم 4 ديال لي زيماج. اوبسيرف لي زيماج اي ايماجين، وغادي تخيل سو كو تو بو دير، شنو يمكن لك تقول او بيرسوناج لهاد الاشخاص اللي كيظهروا عندكم في الصوره pour leur permettre ou leur interdire. alors permettre هي كتعطي لا بيرميسيون ولا كتعطي شي واحد الاذن انه يدير شي حاجه. permettre هي كتأذن شي واحد انه يدير شي حاجه، يعني شي حاجه مسموحه انك ديرها. ou leur interdire ولا تمنع عليهم، كنقولوا interdire ou bien défendre quelque chose. tu peux t'aider de la boîte à outils page 133. يمكن لك تستعن بلا بواط اوتي اللي عندكم في صفحه 133. الوغ غادي نبداو بليماج الاولى عندكم. غادي نشوفوا هذه ليماج الاولى عندكم. كنشوفوا بلي واحد السيده كتسوق اون فواتور، كتسوق واحد السياره وكتهضر في التليفون. وكنلاحظوا بلي عندكم هنايا داروا لكم كوم كوا السياره غاديه بسرعه، وكنشوفوا كتخرج الدخان. الوغ غادي نشوفوا شنو يمكن لينا نقولوا بالنسبه لهاد السيده هذه. سي بون. الصوره الثانيه عندي 3 ديال الاشخاص، 3 ديال نقدروا نقولوا ديال لي زونفون اللي راكبين على اون بيسيكليت. كنلاحظوا باللي خلاو الممر الخاص بلي بيسيكليت ها هو هنا، وكيتمشاو في الشانطي. مفاهمين؟ وعاد هذه سي اون بيسيكليت ولا ان فيلو خاص بشخص واحد وهما راكبين عليه 3 بهم. الوغ غادي نشوفوا اشنو يمكن لينا نقولوا بالنسبه لهادو وبالنسبه لهاد السيده. الوغ بالنسبه ليماج الاولى اللي كتبان لينا فيها السيده كتهضر في التليفون، كيسكون بو دير؟ نقدروا نقولوا باللي il est interdit ولا il est défendu، يعني ممنوع. الا كتبتوا هذه ما تكتبوش هذه، غتكتبوا وحده فيهم. alors il est interdit هي ممنوع ولا il est défendu هي ممنوع de conduire en tenant un portable collé contre l'oreille. شنو المعنى ديال هذه الجمله اللي كتبت؟ المعنى ديالها هو انه ممنوع ان الواحد يسوق، كوندوير هي يسوق en tenant un portable وهو شاد واحد التليفون collé contre l'oreille، يعني حاط التليفون على ودنيه. هذه الجمله الاولى يمكن لنا نكتبوها. نشوفوا الجمله الثانيه. نقدروا نقولوا que il faut arrêter de polluer la terre ولا de polluer l'environnement. اشنو قلنا بلي السياره عند السيده كتطلق الدخان ou bien elle fume. alors الدخان كيساهم في تلوث البيئه. alors تقدروا تقولوا il faut arrêter de polluer la terre ولا l'environnement. كتبتوا la terre ما تكتبوش l'environnement، كتبتوا l'environnement ما تكتبوش la terre. اختاروا وحده من هادو. alors الجمله الثالثه اللي نقدروا نكتبوا on peut dire que arrête de polluer l'environnement، c'est-à-dire حبسي ولا ما تلوثي البيئه ولا تلوثي voilà l'environnement. à cause de la pollution، بسبب la pollution la couche d'ozone est en train de diminuer. فاهمين؟ alors عندكم 3 ديال هادو، تقدروا تختاروا وحده جمله من هادو وتكتبوها، ومن الافضل انكم تزيدوا جمله اخرى من عندكم. غادي ندوزو دابا ليماج الثانيه. شنو ممكن نقولوا فيها؟ alors la deuxième image on peut dire تقدروا تقولوا بالنسبه لهذوك 3 ديال الاشخاص اللي راكبين على اون بيسيكليت، تقدروا تقولوا لهم rouler sur la piste cyclable، يعني خصكم تمشاو ولا تسوقوا في لا بيست سيكلابل. et soyez، خصكم تكونوا حذرين، soyez vigilants en quittant la bande cyclable ولا en la quittant. تقدروا تحيدوا هاد لا بوند سيكلابل
وتكتبوا en la quittant يعني غولي sur la piste cyclable تمشاو في الممر الخاص بالدراجات الهوائيه et soyez vigilants كونوا حذرين soyez prudents bien soyez vigilants en quittant la bande cyclable ولا en la quittant الا درتو هادي ما ديروش هادي. الجمله الاخرى نقدروا نقولوا لهم عاوتاني vous avez le droit de monter à une triplette هي هو لو فيلو يعني هي بيكالا بالعربيه اللي كيركبوا عليها 3 ديال الاشخاص كيكونوا فيها 3 ديال لي بيدال 3 ديال البيدالات et non à une bicyclette يعني هما الا بغاو يركبوا على 3 خصهم يركبوا على une bicyclette en fait كتسمى triplette ماشي bicyclette حيت bicyclette ديال شخص واحد ولا كيقدر يركب فيها شخص ومعاه واحد اللور وتريبليت هي اللي كيكونوا فيها 3 ديال لي بيدال اللي كيركبوا فيها 3 ديال الناس. مفاهمين؟ الوغ دابا غادي ندوزو لي زيماج لي دو زيماج الاخرين اللي عندكم لتحت. شنو قالوا لكم observe les images et imagine ce que tu peux dire aux personnages pour les conseiller ou leur recommander quelque chose. Tu peux t'aider de la boîte à outils page 149. شنو قالوا لكم observe عاوتاني غنشوفوا هاد لي دو زيماج et imagine وغادي نتخيلوا شنو يمكن لينا نقولوا لهاد الناس هذا وهذا pour شنو علاش غادي on va les conseiller غادي ننصحوهم ou leur recommander ولا فوالا conseiller ou bien recommander quelque chose نقترحوا عليهم شي حاجه ويمكن لكم تستعملوا لا بواط اوتي اللي عندكم في صفحه 149. الوغ غادي نشوفوا شنو ممكن نقولوا لهم. بالنسبه لا troisième image اللي كتشوفوا فيها السيد راكب فوق لا موطو اللي راكب فوق من الموتور شنو غادي نقولوا له؟ غادي نقولوا ليه que le port d'un casque est obligatoire. كنلاحظوا باللي السيد ما دايرش الكاسك فوق راسو وبالنسبه للكاسك il est obligatoire il est indispensable يعني نقدروا نكتبوا le port d'un casque est obligatoire ولا indispensable. obligatoire لا كتبتوا obligatoire ما تكتبوش indispensable كتبوا وحده من هادو يعني ضروري pour toute personne conduisant une moto يعني الكاسك هو ضروري لاي شخص كيسوق الموتور voire même حتى بالنسبه للناس اللي كيسوقوا لا بيسيكليت. alors un motard doit obligatoirement porter un casque. voilà un motard هما الناس اللي كيركبوا على الموتور كيتسموا دي موتار. un motard كتكتب هكا M O T A R D موتار هما الناس اللي كيركبوا على لا موتو. alors un motard doit خصو obligatoirement ضروري porter un casque. c'est bon. بقات لينا لا ديرنيير ايماج ولا ليماج الاخرى غادي نشوفوا شنو غادي نكتبوا فيها. ليماج الرابعه شنو ممكن نكتبوا؟ الوغ ا مون افي كنلاحظوا فيها باللي واحد السيد مسافر ولا خارج بيكنيك ولا شي حاجه و مشارجي لا فواتور ديالو من الفوق صديق معمرها بزاف وكنلاحظوا باللي حتى الروايد ديالها باغمون مفشوشين. الوغ يمكن لك تقول له ا مون افي يعني في رايي الخاص il ne faut pas ما خصكش il ne faut pas avoir une voiture en surcharge هي كتعطيها الحموله اكثر من داكشي اللي كيمكن ليها تهز en surcharge par rapport à son poids total autorisé يعني كل سياره ولا حتى الهوندات ولا لي بيكوب ولا هذا نورمالمون كتكون عندهم واحد الحموله محدده اللي يمكن ليهم يهزوا ما كنقدروش نحطوا فيهم نابورت كوا ولا نهزوا فيهم نابورت كوا. الوغ في رايي ا مون افي تقدروا تكتبوا il ne faut pas ما خصكش افوار ما خصك تكون عندك اون فواتور اون سورشارج ولا ما خصكش لا فواتور ديالك ديرها اون سورشارج هي كتعمرها كدير فيها فوق الحموله فوق الزياده ديالها ولا كتعمرها بزاف par rapport à son poids total autorisé. sinon تقدروا تكتبوا vous avez intérêt à bien préparer vos bagages pour éviter ce cas d'excédent de bagages. يعني vous avez intérêt خصك تبريباري مزيان الباجاج ديالك c'est-à-dire تعرف تجمعوا مثلا بلاصه ما تاخذ اون فاليز بلاصه ما تاخذ باردون دو فاليز تاخذ غير اون سول يعني تعرف كيفاش تبريباري تقاد مزيان الباجاج ديالك pour éviter باش تفادى ce cas d'excédent de bagages يعني هاد الكم الهائل ولا هاد ليكسيدون
ديال لو باغاج ديال لي باغاج. فوالا كوم سا غادي نكونوا جاوبنا على لي 4 ايماج وغادي نكونوا وصلنا حتى لا فان ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم شي سؤال vous pouvez le laisser في لي كومونتير.